ما عرفت كيفاش نبداها لك. هو رأيي الخاص أنه بناء الشهداء هذا لا يمنع من أن ابن الشهيد يتعامل مع الإنسان حسب مستواه. فابن الشهيد مثلا أنت ساقط يقول عنك ساقط، وهذا شيء عادي، وهذا لا يمنعه أن يكون ابن شهيد. يا يمني يا منفي. الأخت عيانة، أنت لا بأس. أنا أحسن منك. طيب جمعي شوي، اشربي لك قهوة، غسلي وجهك، قومي. أنا شربت القهوة وأنا هذا شيء لا يهمك. أنت فقط هنا لكي تشتم الجزائريين، ثم ما دخلك أنت يمني يمن في أبناء الجزائر. عندما ابن الشهيد يسب أرحم الراحمين، يسب الله، هنا ما الغرض؟ لكل قاعدة شواذ يا شاذ. يا أختي عيب عليكي، تكلمي بأدب.